حفلة عبد الله نقول قول كما قال الرسول مبروك يا ناس لا زحول لك تهنئة ولي بعد حفل عبد الله نقول قول انك ما قال الرسول مبروك يا نسل الزحول لك تهنئة واللي بعد لبيه يا صوت النداه سعد وصل صبحي صداه شرعت له صدري مداه قلت ابشر ابشر بالسعد دعوه على صدري وشاح وبشر بعزك يا صلاح يا صوتنا العذب القراح صوت القبيل المعتمد شاعر وصوتك يا سلام وقول مع كل احترام مالك منافس غير يام سلمت من عين الحسد بعدها حق ودليل حي الله من شرف هذيل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد والخال من سبي ذكر واحنا خوالك وافتخر على لازمك ما نعتذر واليان الصيت اطلب تجد يا قرم يا ذخر القروم والعزم وحزام اللزوم علي مرد دروس قوم من سب ذويب من دعد ونعم بكم يا لادي ذيب يا كاسرة سهم الحريب والمدح عنكم ما يغيب يا زهابكم عود ولد من روس دعد ودعد روس تاريخها يعطي دروس لا ثور اليوم العبوس وارزم كم ارزم الرعد من بعدها حد ودليل حي الله من شرف ذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد بعد اللي تندر في الوغى لبارد الهمة رغى ومن الطناخة وطغى ما تحسب حساب اللحد بعد اللي ما تحسب حساب للشر وكبر الصعاب معدلة عوج الرقاب ومطوعت روس العند من بعدها حد ودليل حي الله من شرف هذيل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد في حفل عجلنا النبات تنطح كلمة مرحبا ولها عقال من الثبال انزاد وانقل العدد من بعدها حد ودليل حي الله من شرف هذيل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد فالنار تصلف الحلال والبن الاشقر في الدلال وحماية وجه الرجال اللي حمايتها سند واختامها صلوا على النبي المرسلة من ربنا جل وعلا الواحد الفرد الصمد بحفل عبد الله نقول قول انك ما قال الرسول مبروك يا نسل الزحول لك تهنئة واللي بعد لبيه يا صوت النداه سعد وصل صبحي صداه شرعت له صدري مداه قلت ابشر ابشر بالسعد دعوه على صدري وشاح وبشر بعزك يا صلاح يا صوتنا العذب القراح صوت القبيل المعتمد شاعر وصوتك يا سلام وقول مع كل احترام مالك منافس غير يام سلمت من عين الحسد بعدها حق ودليل حي الله من شرف ذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد والخال من سبي ذكر واحنا خوالك وافتخر على لازمك ما نعتذر واليان الصيت اطلب تجد يا قرم يا ذخر القروم والعزم وحزام اللزوم علي مرد دروس قوم من سب ذويب من دعد ونعم بكم يا لادي ذيب يا كاسرة سهم الحريب والمدح عنكم ما يغيب يا زهابكم عود ولد من روس دعد ودعد روس تاريخها يعطي دروس لا ثور اليوم العبوس وارزم كم ارزم الرعد من بعدها حد ودليل حي الله من شرف ذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد بعد اللي تندر في الوغى لبارد الهمة رغى ومن الطناخة وطغى ما تحسب حساب اللحد بعد اللي ما تحسب حساب للشر وكبر الصعاب معدلة عوج الرقاب ومطوعت روس العند من بعدها حق ودليل حي الله من شرف هذيل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد في حفل عجلنا النبات تنطح كلمة مرحبا ولها عقال من الثبال انزاد وانقل العدد من بعدها حق ودليل حي الله من شرف هذيل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد
الاشقر فالدلال وحماية وجه الرجال اللي حمايتها سند واختامها صلوا على النبي المرسلة من ربنا جل وعلا الواحد الفرد الصمد. يا هجوس الشعر شد ظهور المسرجات حزت المقافي ما شوف مثلك يعذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في حضور الشعر ما بين شارات شعرا حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات را عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن رديدة اللي على عز وثبات نسلقوا من فعلها يا العوارف يذكرا عند ما لاح الحياة فالمدون المدهمات والزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العامرات بابها رمز الوفا عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفا جذل الصفات المراجل حازها واشترى مع بني عمه رجال السلوم الغانمات عزوتي سمو الذوايب كما سامي كرا المدايع تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرى من عزاتي دعدقوا من علوم الوافيات فخر كل ذيليا هي الى رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ والمجد نور مسطرة شامخات فعولها والمدايع شامخات كاسبين الزاد فعل انتماري به مرا يا هجوس الشعر شد ظهور المسرجات حزت المقافي ما شوف مثلك يعذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في حضور الشعر ما بين شارات شعرا حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات را عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن رديدة اللي على عز وثبات نسلقوا من فعلها يا العوارف يذكرا عند ما لاح الحياة فالمدون المدهمات والزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العامرات بابها رمز الوفا عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفا جذل الصفات المراجل حازها باع فيها واشترى مع بني عمه رجال السلوم الغانمات عزوتي سمو الذوايب كما سامي كرا المدايع تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرا من عزاتي دعدقوا من علوم الوافيات فخر كل ذيليا هي الى رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ والمجد نور مسطرة شامخات فعولها والمدايع شامخات كاسبين الزاد فعل انتماري به مرا يا هجوس الشعر شد ظهور المسرجات حزت المقافي ما شوف يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 سلام من راس ومتونه سلام من نيران حية قنا في مقاض الحمية المقاض اللي ما نخور يا لا لا يا لا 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 سلام من راس ومتونه سلام من نيران حية قنا الحمية
فوق المسجنون. يا مرحبا الله يحييكم. يا مرحبا. عطية ولا تلفون جات رسالة هي هي ما هي رسالة عايدية وهو كفوق المسجنون. ونعم ونعم. يا مرحبا. يا لا لا يا لا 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 يا
يا قوم وقفتكم ثقيلة شموان درجة مهيلة يا لا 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 يا لا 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 قوم وقفتكم ثقيلة شموانا درج المهيلة قوم كريم من السبالي يا لا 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 يا مرحبا ترحيب غالي يا قوم وقفتكم ثقيلة شموانا درج المهيلة قوم كريم من السبالي يا لا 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 يا مرحبا ترحيب غالي يا قوم وقفتكم ثقيلة شموانا درج المهيلة قوم كريم من السبالي يا لا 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 يا مرحبا ترحيب غالي يا قوم وقفتكم ثقيلة شموانا درج المهيلة قوم كريم من السبالي يا لا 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 يا لا لا واحنا رياجل كمالي دادينا والبيض ليلة ولا علينا مستحيلة شجعان بونا وتالي دادينا والبيض ليلة ولا علينا مستحيلة شجعان فونا وتالي يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 سلام يا روس الحدادة اللي على الحد الموالي ألف علف أول وتالي لها من الندوي شهادة سلام يا روس الحدادة اللي على الحد الموالي ألف علف أول وتالي لها من الندوي شهاد يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 جنابي ما وجب ما هو سادة سويت جيشا ما يبالي يا عاصفات الحزم الالي على العدا حرب الإبادة الله يحييكم يا مرحبا جنابي موجب ما أسادة سويت جيشا ما يبالي يا عاصفات الحزم الالي على العدا حرب الإبادة مرحبا الله يحييك يا دوي مرحبا الله يحييك اهلا وقفه بيض الله وجهه مرحبا الله يحييكم حياكم الله يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا حياكم ورحمة الله وبركاته وعليك السلام ورحمة الله وبركاته الحفل الى الحفل الله يبارك فيك طول عمرك الله يحييكم يا مرحبا يا لا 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 لا
لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا لا سلام يا قوم المقام اللي تكمل من نصاهم عدده الترحيب والترحيب من رؤوس الثقات سلام يا قوم المقام اللي تكمل من نصاها عدده الترحيب والترحيب من رؤوس الثقات تتبع من دعاها واحنا هذيل وصفنا واحد في كل الواجبات جينا بما جب الوفا والناس تتبع من دعاها واحنا هذيل وصفنا واحد بكل الوقت يا مرحبا الله يحييك يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا مرحبا وانتم عواني ما جابكم غير العنية كل المياه المعدنية تفداك يا ساحر عماني في الأولات وفي الأخيرة
الجيرة يا مال عادي وقفتنا أفعالنا اللي شرفتنا مقافنا نرو ذخيرة شرفتنا مقافنا نارو ذخيرة مرحبا الله يحييكم يا مرحبا الله يحييكم معروف واسمه مشتهر من يوم ماضيت السنين ثالثية على نجا الصحابة والرسول في حفل عبد الله علي بالجد رجال الكمون جيان كملكم على حسب المذاهب والاصول ونقول لك مبروك يا يا مرحبا في مرحبا عدد دورة الفصول والضيف للترحيب لجانا وسفطان وقبول وإحنا نكمل ضيفنا حسب العوايد والسبول الله يحييكم بعد جيتم على سمن وسمين والثانية يا اللغز تسمع وش نقول الكبر تكفى المنية للضعوف وللزحول كل الخلايق عمها والموت لا سمعة تهول واللي على الدنيا نهار اليوم بكرة راحلين مرحبا في مرحبا والضيف للترحيب لنجانا وسلطان وقبول وإحنا نكمل ضيفنا حسب العوايد والسبول الله يحييكم بعد جيتم على سمن وسمين
والثانية هي اللي غبيت اللغزي تسمع وش نقول الكبر تكفى هالمنية للضعوف وللزحول كل الخلايق أمها والموت للسمعة تهول واللي على الدنيا نهار اليوم بكرة راح لي يا مرحبا الله يحييكم في حفل عبد الله نقول قول انك ما قال الرسول مبروك يا نزل الزحول لك تهنئة ولي بعد حفل عبد الله نقول قول انك ما قال الرسول مبروك يا نسل الزحول لك تهنئة واللي بعد لبيه يا صوت النداء سعد وصل صبحي صداه شرعت له صدري مداه قلت ابشر ابشر بالسعد دعوه على صدري وشاح وبشر بعزك يا صلاح يا صوتنا العذب القراح صوت القبيل المعتمد شاعر وصوتك يا سلام واقول مع كل احترام مالك منافس غير يوم سلمت من عين الحسد بعدها حق ودليل حي الله من شرف هذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد والخال منسب ينذكر واحنا خوالك وافتخر على لازمك ما نعتذر واليان الصيت اطلب تجد يا قرم يا ذخر القروم والعزم وحزام اللزوم علي مرد دروس قوم منسب ذويب من دعد وانعم بكم يا لادي ذيب يا كاسرة سهم الحريب والمدح عنكم ما يغيب يا زهابكم عود ولد من روس دعد ودعد روس تاريخها يعطي دروس لا ثور اليوم العبوس وارزمكم ارزم الرعد من بعدها حد ودليل حي الله من شرف هذل في محفل المد الجزيل ترحيب مثل الشهد بعد اللي تندر في الوغى لبارد الهمة رغى ومن الطناخ وطغى ما تحسب حساب لحد بعد اللي ما تحسب حساب للشر وكبر الصعاب معدلة عوج الرقاب ومطوعت روس العند من بعدها حد ودليل حي الله من شرف هذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد في حفل عجلنا النبات تنطحك كلمة مرحبا ولها عقال من الثبال انزاد وانقل العدد بعدها حق ودليل حي الله من شرف هذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد فالنار تصلف الحلال والبن الاشقر في الدلال وحماية وجه الرجال اللي حمايتها سند واختامها صلوا على النبي المرسلة من ربنا جل وعلا الواحد الفرد الصمد بحفل عبد الله نقول قول انك ما قال الرسول مبروك يا نسل الزحول لك تهنئة واللي بعد لبيه يا صوت النداء سعد وصل صبحي صداه شرعت له صدري مداه قلت ابشر ابشر بالسعد دعوه على صدري وشاح وبشر بعزك يا صلاح يا صوتنا العذب القراح صوت القبيل المعتمد شاعر وصوتك يا سلام واقول مع كل احترام مالك منافس غير يوم سلمت من عين الحسد بعدها حق ودليل حي الله من شرف هذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد والخال منسب ينذكر واحنا خوالك وافتخر على لازمك ما نعتذر واليان الصيت اطلب تجد يا قرم يا ذخر القروم والعزم وحزام اللزوم علي مرد دروس قوم منسب ذويب من دعد وانعم بكم يا لادي ذيب يا كاسرة سهم الحريب والمدح عنكم ما يغيب يا زهابكم عود ولد من روس دعد ودعد روس تاريخها يعطي دروس لا ثور اليوم العبوس وارزمكم ارزم الرعد من بعدها حد ودليل حي الله من شرف هذل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد بعد اللي تندر في الوغى لبارد الهمة رغى ومن الطناخ وطغى
ما تحسب حساب الاحد دل ما تحسب حساب للشر وكبر الصعاب معدلت عوج الرقاب ومطوعت روس العند من بعدها حد ودليل حي الله من شرف هذيل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد في حفل عجلنا النبات تنطح كلمة مرحبا ولها عقال من الثبال انزاد وانقل العدد بعدها حد ودليل حي الله من شرف هذيل في محفل المد الجزيل ترحيبة مثل الشهد فالنار تصلف الحلال والبن الاشقر في الدلال وحماية وجه الرجال اللي حمايتها سند واختامها صلوا على النبي المرسلة من ربنا جل وعلا الواحد الفرد الصمد هلا مرحبا وذن التحية في حفلة عود أهل الحامية هلا العز من ماضي السنين بنيت البيوت اللي تجمل في حفلة
جميل مثلها للعدال كامل من القراح الحد الزبين. أتهدى أتهدى بغرفي وارفض الاعتذار وحاضر قدري وجلال البعيد النظار شاش راسي عرشان بكل اعتبار وانا ما عبر الا واحد المعتبار مرحبا باسم صوتي ذيل قدر وانكار مرحبا باسم صوتي ذيل باللي حضر يا صلاح الطرخة يا ابن اخ الحرار غاليا وبحاسب لك مقام وقدر وقفتي معك تنين بكل افتخار واعتبرها عمامة راس ولي الفخار والله اني يمينك فاللزوم الكبار واجب أتهدى بغرفي وارفض الاعتذار وحاضر قدري وجلال البعيد النظار شاش راسي عرشان بكل اعتبار وانا ما عبر الا واحد المعتبر مرحبا باسم صوتي ذيل قدر وانكار مرحبا باسم صوتي ذيل وقفتي معك تنين بكل افتخار واعتبرها عمامة راس ولي الفخار والله اني يمينك فاللزوم الكبار واجب اقمعك والراس يقدح سطر لو تباها على العدوان شعله ونار بشر مشر يا صدر جوس الشعر شد ظهور المسر جاءت حزت المقافي ما اشوف مثلك يعذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في
حضور الشعر ما بين شارة شعراء حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات راع عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن رديد اللي على عز وثبات نسل قوم فعلها يا العوارف يذكرا عند ملح الحياة فالمزون المدهمات والزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العاملات بابها رمز الوفاء عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفاء جذل الصفات المراجل حازها باع فيها واشترى مع بني عمه رجال السلوم الغانمات عزوتي سم والذوايب كما سامي كرا المدايع تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرا من عزات دعد قوم العلوم الوافيات فخر كل ذيليا هي لا رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ والمجد نور مسطرا شامخات فعولها والمدايع شامخات كاسبين الزاد فعل انتماري بهمرا يا هجوس الشعر شد ظهور المسرجات حزت المقاف ما شوف مثلك يعذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في حضور الشعر ما بين شارات شعرا حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات راع عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن رديد اللي على عز وثبات نسل قوم فعلها يا العوارف يذكرا عند ملح الحياة فالمدون المدهمات والزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العاملات بابها رمز الوفاء عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفاء جذل الصفات المراجل حازها باع فيها واشترى مع بني عمه رجال السلوم الغانمات عزوتي سم والذوايب كما سامي كرا المدايع تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرا من عزات دعد قوم العلوم الوافيات فخر كل ذيليا هي لا رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ والمجد نور مسطرا شامخات فعولها والمدايع شامخات كاسبين الزاد فعل انتماري بهمرا يا هجوس الشعر شد ظهور المسرجات حزت المقاف ما شوف مثلك يعذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في حضور الشعر ما بين شارات شعرا حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات راع عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن رديد اللي على عز وثبات نسل قوم فعلها يا العوارف يذكرا عند ملح الحياة فالمدون المدهمات والزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العاملات بابها رمز الوفاء عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفاء جذل الصفات المراجل حازها باع فيها واشترى مع بني عمه رجال السلوم الغانمات عزوتي سم والذوايب كما سامي كرا المدايع تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرا من عزات دعد قوم العلوم الوافيات فخر كل ذيليا هي لا رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ والمجد نور مسطرا شامخات فعولها والمدايع شامخات كاسبين الزاد فعل انتماري بهمرا يا هجوس الشعر شد ظهور المسرجات حزت المقاف ما
اشوف مثلك عذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في حضور الشعر ما بين شارات شعرا حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات را عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن ردي اللي على عز وثبات نسل قوم فعلها يا العوارف يذكرا عند ملاح الحياة فالمدون المدهمات وارزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العامرات بابها رمز الوفاء عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفا جزل الصفات المراجل حازها رجال السلوم الغانمات عزوتي سم والذواي بك ما سامي كرا المدايح تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرا من عزاتي دعدقوا من علوم الوافيات فخر كل ذيليا هي لا رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ شامخات فعولها والمدايح شامخات كاسبين الزاد فعل تماري به مرا يا هجوس الشعر شدي ظهور المسرجات حزت المقافي ما شوف مثلك يعذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في حضور الشعر ما بين شارات شعرا حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات را عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن ردي اللي على عز وثبات نسل قوم فعلها يا العوارف يذكرا عند ملاح الحياة فالمدون المدهمات وارزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العامرات بابها رمز الوفا عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفا جزل الصفات المراجل حازها باع فيها واشترى مع بني عمه رجال السلوم الغانمات عزوتي سم والذواي بك ما سامي كرا المدايح تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرا من عزاتي دعدقوا من علوم الوافيات فخر كل ذيليا هي لا رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ والمجد نور مسطرا شامخات فعولها والمدايح شامخات كاسبين الزاد فعل تماري به مرا يا هجوس الشعر شدي ظهور المسرجات حزت المقافي ما شوف مثلك يعذرا وين ما حل الوعد فاللوازم ثابتات في حضور الشعر ما بين شارات شعرا حشمة اللي في المواقف يحوز الطايلات را عيالك دام دايم ولا يرجع ورا مصلح ابن ردي اللي على عز وثبات نسل قوم فعلها يا العوارف يذكرا عند ملاح الحياة فالمدون المدهمات وارزم الرعاد والبرق فيها يجهرا مرحبا في مرحبا فالقصور العامرات بابها رمز الوفا عزها ظل وذرا حفل عبد الله سليل الوفا جزل الصفات المراجل حازها باع فيها واشترى مع بني عمه رجال السلوم الغانمات عزوتي سم والذواي بك ما سامي كرا المدايح تتجي في كنفهم شايشات الرجال اللي لها البيض دايم تنشرا من عزاتي دعدقوا من علوم الوافيات فخر كل ذيليا هي لا رد البرا دعد ربعي مجدها فوق حد الراسيات يشهد التاريخ والمجد نور مسطرا شامخات فعولها والمدايح شامخات كاسبين الزاد فعل تماري به مرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله خالق الإنسان
مبدع الأكوان ومقدر الدهور والأزمان، والصلاة والسلام على خير إنسان نبينا وحبيبنا وقدوتنا وهادينا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله خير صلاة وأزكى سلام. نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسم الشيخ رديد الدعدي الهذلي وأبناؤه، نرحب بكم ضيوفنا الكرام ونقول لكم حياكم الله وبياكم، حللتم أهلاً ونزلتم سهلاً، أهلاً وسهلاً بكم. ونبارك أيضاً لعريس هذه الليلة ونقول له كما قال الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. خير بداية لفقرات حفلنا الخطابي لهذا المساء آيات مباركة من كتاب الله الكريم، ننير بها دروبنا ونشرح بها صدورنا، ومع القارئ الشاب عبد الرحمن بن مانع الدعدي الهذلي، فليتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. ومع كلمة ترحيبية لأصحاب الحفل يلقيها نيابة عنهم الشيخ مصلح بن رديد الدعدي الهذلي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ضيوفنا الكرام، يطيب لنا ويسعدنا أن نرحب بكم أجمل ترحيب، فأهلاً وسهلاً بكم، حللتم أهلاً ووطأتم سهلاً. حضوركم هو تشريف لنا واكتمال لفرحتنا. ونقول العريس هذه الليلة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. أكرر ترحيبي بكم، فحياكم الله ومرحبا بكم. هلا يا مرحبا، ترحيب وافي في قدوم الضيف في حلة راعي التكميل شيخا عامر الحلة. حضور أهل الوفا يا أهل الوفا في حفلنا تشريف، على طيب الوفا يا مرحبا في حفل عبد الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشعر ديوان العرب، وقبيلة هذيل اشتهرت في التاريخ بشعرها وبجزالة شعرائها. ولا يطيب حفلنا الخطابي إلا بقصائد من نخبة شعراء هذه الليلة
ونبدأ بقصيدة ترحيبية مع الشاعر مطر بن حاسن الدعدي الهذلي، فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير. سبحت في مواج البحور السبعة، أنقض بيوت المعرفة وافتلها، سفينة الأفكار وسط الغبة، سفينة الأفكار وسط الغبة، نديرها بالفكر ونعدلها، تسير في بحر تلاطم موجه حتى أنها رست على ساحلها. من شان عبد الله عريب المنسب، جينا وجيتنا نبن عجلها، ميقافنا ما ننقصر من دونه ولا نجيت للصفوف أولها. وقفتها اللي بالضيوف ورحب، ترحيبة للضيف يستاهلها، يا مرحبا ترحيبة مشهورة تقولها ربعي وانا قايلها، ربعي هالطولات من ماضيها، العزو هاللي معتلي منزلها، سمو الذويبي لابت معروفة يوم الفعايل ما حد جاهلها. واقول للبادي اشهد انك بادي، في القمة هاللي ما حد واصلها، زبن الدخيل ومكرمين اللافي ومريعين من العدا عايلها، من روس دعد اللي نهار الهيئة ترد عليها على سافلها، من روس دعد اللي نهار الهيئة ترد عليها على سافلها، ربعي وكل يفتخر في ربعه من دون قصرها ولا طولها، ربعي وكل يفتخر في ربعه من دون قصرها ولا طولها. وهذيل عزوتنا ونعمل عزوة تكسر صفوف القوم وتزلزلها، أهل الثلاثة البيض وأهل الفزعة على يديها ينعدل مايلها، تقلط بحجة وافية مشهودة عند الخصوم اللي حضر عاقلها، تقلط بحجة وافية مشهودة عند الخصوم اللي حضر عاقلها. قوم لها بين القبائل هيبة، هيبة رجال فعلها جملها، والختم صلى الله على سيدنا نختم به القيفان وتجملها. وسلامتكم. صح لسانك. ونستمر مع القصائد وقصيدة ترحيبية مع الشاعر فيصل عباد السالمي الهذلي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير وحياكم الله. القصيدة ما هي ترحيبية، لكن أنا أرحب، وأنا في محل عيال عمي أرحب، لكن القصيدة تسليم. من صادق الود والتقدير ومن الصميم، حضرت أشارك وبارك واستغل المقام، يا رب وبكرجة يا مرتجة يا عظيم، تأخذ بقلبي وتهديني لطرق السلام، سلام ما مالت الفية وهب النسيم، واستل شوق المولع راعبية الحمام، وسلام ما مالت الفية وهب النسيم، واستل شوق المولع راعبية الحمام، وعداد من طاف ما بين الحجر والحطيم، وسلام عداد ما لاحت بروق الغمام، سلام لأهل المقام المعتبر والكريم، ارفع لهم فايق التقدير والاحترام، سلام لأهل المقام المعتبر والكريم، ارفع لهم فايق التقدير والاحترام، ابنا مردد هل الردات عوق الخصيمة، هالمواقف بطولية نهار الزحام، ابنا مردد هل الردات عوق الخصيمة، هالمواقف بطولية نهار الزحام، حمية اللي ما يلقى له ولي حميم، وان جيتم في نواديهم اعزاز وحشام، اكرام اهل يا هلا يا مرحبا من قديم، اكرام متسلسلين امجادهم من كرام، دعد والمشاعر فيض والشعر ديم، عيال عمي ظلالة راس سيف وحزام، دعد عقوبة على العائل ونار وجحيم، واللمع اهل الوفا والطيب برد وسلام، دعد عقوبة على العائل ونار وجحيم، واللمع اهل الوفا والطيب برد وسلام، تاريخ وامجاد ممتده وعز مقيم، يتنومس بها هذيل اللي يستجد الكلام، تاريخ وامجاد ممتده وعز مقيم، يتنومس بها هذيل اللي يستجد الكلام، دعد اليحارت الارياف ليل بهيم، كواكب تكشف الغمه وتجل الظلام،
تلقاهم خير من تلقى صديق ونديم، واعنز عليهم اللي جف الامور احتدام. تلقاهم خير من تلقى صديق ونديم، واعنز عليهم اللي جف الامور احتدام. ان كان قاموا في جنبك والله انك زعيم، تارد بهم لين تارد والقبائل حيام. وان كان قاموا في جنبك والله انك زعيم، تارد بهم لين تارد والقبائل احيام. رحابه الصدر فيهم تستفز الغشيم، واليتماد عرف ربه وصلى وصام. رحابه الصدر فيهم تستفز الغشيم، واليتماد عرف ربه وصلى وصام. عدد وعده وتاريخ مهيب وعظيم، والمدح يستاهلونه والسلام الختام. صح لسانك وبيض الله وجهك. وقصيدة أخرى مع الشاعر عبد الله سلحان الدعدي الهذلي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. في البداية نبارك لابن العم عبد الله ونقول له مثل ما قال النبي عليه أفضل الصلاة والسلام: بارك الله لهما وعليهما وجمع بينهما في خير، والله يحيي الجميع. أما المشاركة فهي مشاركة بسيطة. باسم رب الكون خلاق البرية، نبتدي ذكره وذكر الله مبدى، من بعدها جيت في واجب عليه ما يجوز العذر فيه ولا يعدى. الهجوس أقودها قود المطية، طوع ولا غصب أمري تستعدى، مرحبا عند الرجال الحاتمية، عزوتي حصني مشيد ما يهدى. مرحبا عند الرجال الحاتمية، عزوتي حصني مشيد ما يهدى، ضيفها يقلط على قدر وتحية، والشحم والكيف فنجاله يمدى. سل من عهد العصور الجاهلية، لو يطول الوقت فينا ما تردى، دعد ربعي حي طاريها سرية، السيوف اللي على الطاغي تحدى. دعد ربي حي طاريها سرية، السيوف اللي على الطاغي تحدى، في محازمنا مناديب المنية، تلطم العايل اللي منه تعدى. قو باس وطيب ساس ونار حيها، افتخر واعتز فيهم واتحدى. قو باس وطيب ساس ونار حية، افتخر واعتز فيهم واتحدى. من هذيل اهل المواقيف القوية، شبل منها عن بني عمه سدة. عسكر البارود ورجال الحمية، أكثر العالم بقادينا تقدى. عسكر البارود ورجال الحمية، أكثر العالم بقادينا تقدى، والحسود من القهر روحه شقية، تنعمي عينه ليا ناظر ولدة. والحسود من القهر روحه شقية، تنعمي عينه ليا ناظر ولدة، ما نفع سقمه علاج الصيدلية هدى، ولو حصله ما يبري يده. والقبائل نعم لو كل النحية، كل ديرة دونها قوما وحدة، قلت قول الحق والذمة برية، المزوح تروح يوم الجد جدة. والختام من الحروف الأبجدية، عد منه حل في مكة وشدة، مرحبا ترحيب طيب ومقدرية، عند ربعي حصن شامخ ما يهدى. وسلامتكم. وقصيدة أخرى ومشاركة شعرية مع الشاعر سلطان باللافي السلمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. نبارك للأخ عبد الله بريدة الله الدعدي ونقول له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا. في حفل قوم كاسبين الجميلة، أهل الوفا وأهل العلوم الجزيلة، دعد النشامى نعمها من قبيلة، أهل الكرم للطيب والعز عنوان، سلام لأهل الحفل والحاضرين، في حفل عبد الله طويل اليمين، لأجل تعنينا لحفله وجينا،
يحب كل ميزان تعيش يا قر من زبون الأصيلة عبد الله اللي يرتكي للثقيلة وفي المواقف يعتبر عن قبيلة من عزوة وقت المواقف شجعان واغلى التهاني سوقها والتباشير والله يتمم لك زواجك على خير من دون واجبكم ما قدم معاذير واقول لك مبروك يا صقر شيهان أنت ولد شيخ يسد المواجيب برد يد من كبار المناصيب مثل الصقر في عليات المراقيب والبيت ما يبنى على غير سيسان اهدي لقوم عاسفين الصعيبات واهل الوفا ومن اهدي لقوم عاسفين الصعيبات أهل الفعل ومن رجال المهمات عدوهم يبطي ما حقق لغايات يوم إن وقت الحرب شعلة ودخان في صفحة التاريخ سجل فعايل لهذي لقوم الطيب ولا الأوايل تاريخكم معروف عند القبايل كسبت الناموس من مضى الأزمان وحنا سليم بدين والجاهلية تاريخنا معروف والنار حية ونعم بحالكم لعلكم زود وحنا سليم بدين والجاهلية تاريخنا معروف والنار حية وأهل المواقف نحتمي كل هيا وفي سليم ما يكفي ولو قلت ديوان وسليم والهذلان ضد الأعادي ميقافنا واحد ليل وسليم والهذلان ضد الأعادي ميقافنا واحد لنادى المنادي والصنبي المصطفى خير هادي سليم والهذلان قوم لها شان وكل القبائل نعم والحق ينقال ولا يجحد فعول الرياجل رجال كل مدول بتاريخ افعال واليوم في حكم السعودية اخوان وعد الحجيج اللي لمكة ملبين وعدد ما كبر وصل المصلين على النبي اللي مبين لنا الدين صلى الله وسلم على نسل عدنان سلامتكم معذرون على القصور جيكم أبي الله يسلمك يرضى الله وجهك وصح لسانك مشاركة شعرية ومع الشاعر عبد الله الزاع الدعدي الهذلي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعيت والدعوة من أسلوب الرجال ما يندعي في موقفه غير الرجل لبيت دعوة من يوفون الكيال اليادة ونجيت للموقف عجل سلام يا قوم لها في المجد فالأمجادها تاريخ ما فيها جدل سلام يلي قدموا صفر الدلال سموا ذوي ردادها القول وفعل من ماضي الأيام صفوة لا تزال إن غاب نجم النجم الآخر في المحل من ماضي الأيام صفوة لا تزال إن غاب نجم النجم الآخر فالمحل متوارثين الطيبة في كل حال والجد رساها كما مرسل جبل والسير ماشي ما بها شك وجدال ويمثل الحاضر على الوقفة بطل
والسير ماشي ما بها شك وجدال ويمثل الحاضر على الوقفة بطل مصلح رديد والحمولة للجمال من دون ربع فالمواقيف امتثل مصلح رديد والحمولة للجمال من دون ربع فالمواقيف امتثل ما دس راسه يوم قالوا له تعال نعم الحزام ومن تحزم به وصل شاعر قبيله للقبيله راس مال شاعر قبيله للقبيله راس مال روس الجبال الشم قدامها سهل وارحب يا صوت ذيل يا من قال طال اسمك وصوتك من نجاحات الحفل مثلت صوت ذيل في كل احتفال يطول عمرك ما ندور لك بدل مثلت صوت ذيل في كل احتفال يطول عمرك ما ندور لك بدل اسم قوي يستاهل ذيب العيال والاسم كايد مهر بارك له جمل ما هي غريبة من دعت قوم الفعال اللي فعايلها ليا قامت جلل هذلان والهذلان من ماضي الليال وهذيل هذلان والهذلان من ماضي الليال للمجتمع قدوه وله نوره الامل في معجم التاريخ في معجم التاريخ فاللهجه مثال وهذيل ساس المعرفه نقض وفتل وانا مشارك عن كريمين السبال لا دلف هيدي واسم عداني الزلل شاعر ولي جابه ولي حتى سوال والصرف غالي ما صرفناها هلل واختام قولي يا حضور الاحتفال سلام من شاعر ومن راعي محل سلام من شاعر ومن راعي سلام محكوم ومن يقول صح لسانك ونستمر مع المشاركات الشعرية وقصيدة مع الشاعر بندر بن أحمد الدعدي الهذلي فليتفضل مشكورا السلام عليكم مساكم الله بالخير جميع يا هاجسي هات البيوت الجزيلات خابرك ما تبدع يكود الجزيلة منته معودني بدع الهزيلات ولا تجيب الهينها والهزيلة تختار من جزل البيوت الفريدات اللي على بعض العرب مستحيلة جملت لي بين العرب فالمهمات لين عدينا فراسة الطويلة شاعر ولي في الشعر صولها وجولات شاعر ومثل في المواقف قبيلة من بعدها في حلة أهل المروات يا مرحبا بالضيفة ما هي قليلة إعداد من زكة وصلى الصلوات وإعداد ما لاحت بروقة المخيلة وإعداد خلق الله الأحياء والأموات وإعداد مبدأ النجم في كل ليلة ترحيب يصرف مثل صرفة الجنيهات ولا يقدم باليمين البخيلة ضيوفنا تقلد على الطيبة لجات وفنجان نشقر زيد بنها وهيلة وعلى الشباب جوف الصحون الثقيلات والطيب وعلو ملوفة والجميلة في حلال دعت أهل السيوف الرهيفات وأهل النقا وأهل السلومة الأصيلة في الوقت هذا والسنين القديمات وبيوتنا من فضل ربي ظليلة قوما لنا في كل ميدانة وقفات وقفة شرف ما هي بوقفة فشيلة احنا الرجال اللي نحل الصعيبات واحنا الرجال اللي ندل الدليلة يوم الفتن في سنيننا الأوليات وطياتنا فوق الأعادي ثقيلة في وقتنا من سابع المستحيلات نرضى الحياة الهينة والذليلة يوم الزمن فيها اعتدالها وميلات حنا نعدل في الزمن كل ميلة وصل النسب في هذيل قوم البطولات اسم الشرف واسم الفخر ننتمي له قبيلة فيها عوارف وسادات واللي جهل بهذيل وعزتي له واختامها مني سلام وتحيات على النبي المبعوث راعي الوسيلة سلامتكم صح لسانك وقصيدة أخرى مع الشاعر نايف شعيل الدعدي الهذلي فليتفضل مشكورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يمسيكم بالخير ويحييكم
أحب أن أبارك لأخوي عبد الله بمناسبة عرسي وأقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. القصيدة أقول: هواجيس الضمير خيالها يرزم ثلاث أيام، هواجيس الضمير خيالها يرزم ثلاث أيام، ورعاده زلزل في ضلوعي وانتثر ماها، وساقتها الشعور الصادقة يوم الوعد قدام، وسامرت النجوم وبتراقبها في مسراها، وساقت الشعور الصادقة يوم الوعد قدام، وسامرت النجوم وبتراقبها في مسراها، علشان الكريم اللي لفاني للقرى عزام علي وجوب، ولبي دعوة الطيب ولنساها. سلام الله على ربعي عدد ما هبت الأنسام، رياجيل المواقف فول الدنيا وفتلاها، محظور القوم خصوم القوم في وقت المخاصم تغلب الخصام، قضاة الحق عراف العوارف ما تحداها زعامتنا على أساس وفعل، نزعم على الزعام لآثارة عواصيف الفتن ما قد طهبناها، خصوم القوم في وقت المخاصم نغلب الأخصام، قضاة الحق عراف العوارف ما تحداها زعامتنا على أساس وفعل، نزعم على الزعام لآثارة عواصيف الفتن ما قد هبناها، يعيشون الرجال اللي على طول الزمان إكرام، وبفعال النشامة تشهد الدنيا من أقصاها في مدحه للشجاعة. يرى يجيل الوفاء ملام، دعد ربعي تنومسني بطنختها ومبداها، وبفخر وتفاخر وانتخي في الماقف اللزام، بقوم الأول سمو الذويبي عاشت اسماها، مقاديم النشامة درع جنبي في اللزوم، حزامها الجيرة وهالغيرة وهالسطوة على عداها، هذا قول الحقيقة قلتها في الماقف الحكام، ومن قال الحقيقة كلمته تثبت بمعناها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة أخرى مع الشاعر صويلح الدعدي الهذلي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير، الله يحييكم، الله يحيي كل من حضر. أبارك للأستاذ عبد الله الدعدي، وأسأل الله أن يبارك لهم ويبارك عليهم ويجمع بينهم في خير. أولاً هذه قصيدة عنوانها عاصفة حزم. أقول عاصفة حزم للحوثي، عاصفة حزم للحوثي وعوانه، عاصفة حزم للحوثي وعوانه، تستعيد الأمان من خالقها بعد هادي فرض للعون جيران، خطة في الخليج ومن منسقها، قايد الهلولة والعز ميدانه، وله كلمة توثقها حقايقها، والعهود الوثيقة شانها شان شانها شان، من حنكة موثقها رمز سيفين والنخلة في عنوانه، راية النصر من يجهل بيارقها، نخلة للعطاء والجود ينعانه، والمراهيف ليل أعداء في عاتقها، سلم للمسلمين ومنهج ديانه، حزة النار توقد من منافقها، طائرات وحما وجنود طربانة للحرابة في مغربها ومشرقها، بمر سلمان صدر علم بعيانه، الملك راعي الطالة وشايقها، فز دار الخليج بروح سكانه، قوة لليمن فزعات سايقها، علم الحوثي اللي زايد جنانه، كل شرذمة في الدار نحرقها، زمرة الذل تهزم مالها خانة. قصيدة المشاركة أقول: ما أنا معذور في ماقف دعا باسمي وأنا قده، ما أنا معذور في ماقف دعا باسمي وأنا قده، وبثبت ماقفي واثبت وجودي بعد جيت هني، هذا محفل عزاتي، هذا محفل عزاتي، دعد وأنا اللازم أسده ومثل عزوتي، عزوة عز الضيف والعاني،
هذا محفل عزاتي دعد وانا اللازم اسده ومثل عزوتي عزوة تعز الضيف والعاني. هلا يا مرحبا ترحيب بحروف الغلا عده وعد اللوم وصل اللوم مقفي طرقته عني. هلا يا مرحبا وعدادنا والراز من رعده وبراقف غر النوي العجن وهالمسني يهل الغيث غزر الماء من الطايف ليا جده ويسقي ضلع كبكب والمحاويلين يروني ويمطر في كران عمان يسقي الدار ويبده. هذا طار الحياة يلي لصدق النو مستني وعيد ثني الترحيب ترحيب الوفا رده. أردد مرحبا للضيف سلم العز والقني قوانين العرب تبقى في سلم الراس خن عهده وسلم الطيب لأهل الطيب صرح فوق متبني. نقدم للضيوف أغلى نقدم للضيوف أغلى التحايا والوفا وحده في كفه والضيوف في كفة فيها الوفا معني ودول دلال شرب الكيف رمزه ذيل من مده. نقدمها وطعم الهيل فيها خالط البني تروق المن شرب منها ويشبح للثنا لده ونثني دولها من دون شك الظن والمني ودول دلال شرب الكيف رمزه ذيل من مده. نقدمها وطعم الكيف وطعم البن في وطعم الهيل فيها خالط البني تروق المن شرب منها ويشبح للثنا لده ونثني دولها من دون شك الظن والمني. ويكرم ضيفنا عن زلة تصله في حده معزز والكرم فاله على الإحسان والحسن في محفل عزوتي لابت تسن السيف وتحده على روس العدو والخصم حين الغارة تشني رجال الفوز والطالة وقوم الفعل في الهدة. ليا من قيل من مجني عليه ومن هو المجني هذيله للفصاحة واللغة والعلم في قصده وهل تاريخ مسطر وقوم الخيل والهجني مزايا فارقة يوم الردي ماروث من جده. ردي يبقى وطبعه لاش لا يسمن ولا يغني وانا عز الله اني مغتني والحاسد بحسده. غناتي في العزاء اللي انا منهم وهم مني من هذيل العريبة رجال الفوز والطالة وقوم الفعل والهدة. ليا من قيل من مجني عليه ومن هو المجني هذيله للفصاحة واللغة والعلم في قصده وهل تاريخ مسطر وقوم الخيل والهجني مزايا فارقة يوم الردي ماروث من جده. ردي يبقى وطبعه لاش لا يسمن ولا يغني وانا عز الله اني مغتني والحاسد بحسده. غناتي في العزاء اللي انا منهم وهم مني وهذا فخر لي اللي سمعت العلم اللي وده. بما انك سمعت العلم فافهمني بما اني من هذيل العريب الساس مبني ما حدا هده ولا هايط ولا جامل ولا ابغى حد يجاملني. وهذا الليل يا سعده مساء والضيف يا سعده هذا ليل السعد والضيف يسعد به ويسعدني. سلامتكم. صح لسانك. ونختم أمسيتنا الشعرية مع الشاعر محمد عبد الله الدعدي الهذلي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكل من جانا ولفانا مرحبة رحيب المطر وبارك الأخ العريس والله يرزق التوفيق والسعادة والذرية الصالحة. يقول أبتديت بذكر خلاق البرية الله المعبود ما يعلاها عالي أرتجي من هالصلاح في كل نيه وابتدي بكل ما يبدأ مقالي ثم رحب بالرجال الصيرمية من شيوخ ومن طحاطيح الرجالي مرحبا يا ضيفنا يا الله حيه مرحبا والبن الأشقر في الدلالي مرحبا يا ضيفنا يا الله حيه مرحبا والبن الأشقر في الدلالي مرحبا مقدار وطيب ومقدرية مرحبا مرحبا مقدار وطيب ومقدرية مرحبا بإعداد همار الخيالي عرّد أي دراعي الكفة الندية قمت أرحب بالبعيد وبالموالي وربع هلي في اللوازم نار حيه آل مرد ذخرنا فول وتالي وربع هلي في اللوازم نار حيه آل مرد ذخرنا فول وتالي في حفل نسل الرياجيل الأبية جيد السيسان بعمام وخوالي وعزوته دعدين قادات السرية محزمي ومكسبي وراس مالي
قوم للطالات ما ترضى شوية كاسبين الأولى في كل حال. قوم للطالات ما ترضى شوية كاسبين الأولى في كل حال، مكرمين الضيف وارباب الحمية في الوجوب وفي ميادين القتال. صغيرنا وقت النشب يا حي حية، ورجلنا يعد القبيلة بالفعال. صغيرنا وقت النشب يا حي حية، ورجلنا يعد القبيلة بالفعال. تاريخنا ما ينكتب زيف وهدية، أقوال من أفعال ما فيها جدال. من هذيل أهل المواقف القوية، والمواقف ما تعد ولا تزالي. في صدر الإسلام عصر الجاهلية، عزها من فعلها بشوك السلال. وفي نهار اليوم غشم البندقية، تدحر العائل إذا في الوقت عالي. ما نقبل الذلة ونقبل عطية، ونذخر المجهود في كسب المعالي. وحقوقنا من دونها الروس القسية، لا نكل ولا نمل ولا نبالي. وكفوفنا لضيوفنا دايم ندية، لالفنا الضيف نبذل كل غالي. والصلاة عداد همال النشية، على النبي اللي محنها جد ظلالي. وسلامتكم. والآن يسر أصحاب الحفل تكريم الشعراء المشاركين في هذا المساء، والشعراء الذين شاركوا في كتابة الشيلات. نبدأ الشاعر مطر بن حاسن الدعدي. الشاعر فيصل عباد السالمي. الشاعر عبد الله سرحان الدعدي. الشاعر سلطان لافي السلمي. الشاعر عبد الله هزاع الدعدي. الشاعر بندر أحمد الدعدي. الشاعر نايف شعيل الدعدي. الشاعر صويلح الدعدي. الشاعر ملوك عبد الملك الدعدي. والشاعر محمد عبد الله الدعدي. وأيضاً نكرم الشعراء الذين شاركونا في كتابة الشيلات، وهم الشاعر صبحي بن عطالله القارحي، والشاعر عبد ربه القارحي، والشاعر ثامر بن عتيق القارحي، والشاعر خالد الدعدي. تكريم للأستاذ أوس السالمي، ونشكره على مشاركتنا الحفل، ويستاهل أكبر من هذا. هدية من الشاب مغلي رده الدعدي للعريس، عبارة عن عطر كسوة الكعبة. أيضا تكريم للمقرئ عبد الرحمن بن مانع الدعدي. وفي الختام أقول سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنيت البيوت اللي تجمل بحفلان من